بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي لا تعذب لي بعقوبتك ولا تمكن بي في هيلتك، من أين لي الخير يا رب ولا يوجد إلا من أين لي النجاة ولا تصرصا إلا بك. للذي أحسن استغنى أنا أوكى برحمتك، وللذي أسعى بجترى ألا ولم يرزك خرج عن قدرتك. يا ولولا أنت لم أدر ما أنت. الحمد لله الذي أدعوه فيجيب لي، وإن كنت بتيئا حين يدعو لي. فالحمد لله الذي أسأله فيعطيني، وإن كنت بخيلا حين يستغرزني. فالحمد لله الذي أناديه كلما شئت لحاجتي، فأخلو به حيث شئت لسفري بغير شفيع فيقضي لي حاجتي. الحمد لله الذي لو دعوت غيره لم يستجب لي دعائي. فالحمد لله الذي لا أرجو غيره، فلو رجوت غيره لأخلف رجوعي. الحمد لله الذي وكلني إليه فأكرمني، فلم يكرمني شذا بر میاد، و انک لا تهدی
قد غسلت إليك بطلبتي وتوجهت إليك بحاجتي وجعلت بك استغاثتي وبدعائك توسلي من غير استحقاق استماعك مني بل استجاب لعفوك عني بل لثقتي سلام.